صباح الخير ومساء يا جدعان، وفيديو جديد من كتاب بيب جوارديولا. بص، الفصل ده هيبدأ بشوية تصريحات من بيب والسير، فيلا نشوف قالوا ايه على طول. أليكس فيركسون كان قال: يا الله، نهائي روما كان لازم نكسب الماتش ده، حقيقي خذلنا نفسنا الصراحة. من الناحية التانية بيب قال: دلوقتي وبعد ما عدى فترة كبيرة على الماتش لازم اعترف اننا كان عندنا ديناميكية عظيمة وسيطرنا على الماتش، وما كناش مهتمين بنلعب ضد مين. كان عندنا ثقة في نفسنا كبيرة، كنا حققنا الليجا وكاس الملك، تأهلنا بأعجوبة لنهائي الأبطال، وكان عندنا كل الثقة اللي في الدنيا. فيركسون قال: يوم النهائي الصبح كان عندنا 3 نجوم كبيرة ما كانوش في حالة بدنية كويسة، ما اعلنتش عن ده، لكنهم طلبوا مني انهم عايزين يلعبوا وانا وافقت. جوارديولا بيقول: بغض النظر عن العقبات اللي واجهناها، الفيش وابيدال موقوفين، ماركيز مصاب، انيستا مصاب من شهر، هنري ما كانش بيقدر حتى ينفذ التدريبات وده بامر من الجهاز الطبي. يا الله، لما هتبص على كل ده هتلاقي الامور السلبية كانت كتير. لا، وملاحظ احنا هنلاعب مين؟ كريستيانو رونالدو، روني، تيفيز. لكن في نفس الوقت مانشستر كان بيعاني من شكوك حوالين اصابة فيرديناند. قلت لهنري وانيستا: مش هستبعدكم من قائمة الماتش وهستنى لاخر دقيقة علشان نشوف هل هتقدروا تلعبوا ولا لا. يوم النهائي الصبح قلت لتشافي: بص، انا عارف ازاي هنكسب في روما واتكلمت معاه كتير. تشافي بصلي وقال لي: تمام، هنسجل 3 اجوال على الاقل وهتشوف. لكني لاحظت سنة شك في عين تشافي، يمكن كان قلق طبيعي بسبب النهائي والضغط. على الورق اليونايتد كان مخيف، فريق متكامل من كل ناحية. كنت خايف الصراحة ومقلق جدا من المرتدات، او من انهم يضيقوا علينا الملعب. اوقات الخصم كان بيجبرك انك تدافع، لكن اعتقد ان اليونايتد كانوا عارفين اننا هنكون شجعان وهنهاجمهم. التحضير للنهائي كان حقيقي صعب، مفيش أظهرة. طول أسابيع التدريبات اللي قبل الماتش كنت قررت إني هرجع توريل قلب الدفاع وهلعب بكيتا كظهير وسيلفانو باك شمال. عايزك تتأكد إن لعب نهائي الأبطال حلم لكل لاعب على وجه الكوكب، لكن كيتا جالي وقال لي: مستر، أنا مش عايز ألعب بكرة، زمايلي هيعانوا لو لعبت في المركز ده. كان يقصد الباك اليمين. قال جوارديولا في المؤتمر الصحفي اللي قبل الماتش: مش عارف لو كنا هنكسب اليونايتد بكرة ولا لأ، ومش عارف هيلعبوا ازاي، لكن انا متأكد من حاجة واحدة بس، ان مفيش اي فريق في الموسم ده قدر يكسبنا في الاستحواذ او في الخطورة على الجول، وده بالظبط اللي احنا عايزين نعمله على اليونايتد بكرة. صحفي سأل جوارديولا: هتعمل ايه لو حققت دوري الابطال بكرة قصاد اليونايتد؟ بيب قال له وهو بيضحك: هاخد حاجتي وهروح بيتنا. نفس الصحفي سأل تاني: طيب تفتكر السير هيعمل ايه لو حقق البطولة؟ بيب جاوب بكل احترام: هتكون بطولة تانية هتضاف لتاريخه الذهبي. خلصت المؤتمر الصحفي واتجهت للفندق، رحت لأوضة الاجتماعات وطلبت من كل الطاقم المساعد يجولي حالا. الكل دخل الأوضة، وكنت طبعت صورة جماعية لينا كلنا ووزعتها على الكل، وكنت كاتب في ظهرها: شكرا ليكم على كل حاجة. الكل قعد يسقف وكان زي احتفال صغير بينا. انتم افضل طاقم تدريبي في العالم، بالظبط زي لعبتنا. قبلها بيوم بيب كان اتصل بمدربه السابق في بريشا الايطالي مستر كارلوس مازوني وطلب منه ان يجي يحضر الماتش. الو مستر كارلوس، انا بيب جوارديولا، عايزك تيجي بكره روما علشان تشوف فريقي، بعت ليك التذاكر ومستنيك. كان مهم جدا لبيب ان كل الاشخاص اللي سابوا بصمة في حياته وهو لاعب يبقوا موجودين في اليوم العظيم ده بالنسبة له وهو مدرب. كان في كمان راجل اسمه أنخيل مور، وده كان المعد البدني لفريق برشلونة وقت ما كان بيب لاعب. جوارديولا كان عارف انه ما كانش معاه تذاكر علشان يجي، فسجل اسمه في ليست الزوار الخاصين بمدرب برشلونة مع عيلة بيب. العادي ان اي مدرب قبل اي ماتش بيمنع اللعيبة انهم يبقوا مع مراتاتهم او صحباتهم، فما بالك قبل نهائي دوري الابطال. بيب مختلف عن الكل، طلب من كل اللعيبة انهم يجيبوا زوجاتهم او اصدقائهم للفندق. لازم اللعيبة يكونوا مرتاحين تماما، ليلة النهائي هي الاصعب. وبيب لحد نص الليل وهو بيتمشى ما بين ممرات الفندق وبيشيك على كل اللعيبة ان كله تمام، وبيتصل بكل معارفه علشان يتأكد ان الكل قدر يجيب تذاكر، ويرجع يبص تاني على كتب التكتيك. يمكن الليلة دي لوحدها هي اللي وقعت شعر بيب. انيستا بيقول: بتسألني عن التحضيرات لماتش النهائي؟ تمام، هي زيها زي اي ماتش في التحضير.
لكن طبعا بيكون في مشاعر والحماس بيكون مختلف. مش عايز ابقى ممل هنا واسرق روعة نهائي الابطال، لكن حقيقي بنحضر لها زي اي ماتش تاني. بيب قال انا عارف ان التكتيك مهم والكلام عنه مهم، لكن عارف ايه الاهم من التكتيك؟ إدارة البشر نفسهم. السير أليكس قال تمام، على حسب خبرتي البشر دايما بيدوروا على الطرق السهلة. في ناس بتتقاعد في عمر ال50 وغيرهم بيكمل في الشغل. في ناس مختلفة عن ناس زي سكولز وجيجز وتشافي وإنيستا. وطبعا ميسي ببص ليه وهو بيلعب وبقول في نفسي يا الله الواد ده عظيم. لما هيبقى عمره 34 المدافعين هيصلوا شكر ربنا على ده. في تشافي زي جيجز وسكولز تحفيزهم مش صعب، كرامة النفس عندهم بتيجي قبل أي شيء. يمكن فيركسون عنده حق، برشلونة محتاجش كتير من التحفيز علشان يلعب النهائي. يمكن تشافي وبيول وإنيستا وميسي كانوا مستعدين جدا لليلة دي، لكن بيب وكعادته مش بيحب يسيب حاجة للحظ. قبل أسبوعين من الماتش بيب اتصل بمخرج القناة التالتة TV3 كان اسمه سانتي، قال له ازيك يا سانتي، عايز مساعدة منك بخصوص دوري الأبطال. وبعد شوية رسايل وشرح سانتي جه المكتب ومعاه DVD وعرضه على شاشة بيب. وبعد 5 دقايق سانتي عرف انه حقق الهدف لما شاف بيب بيدمع من اللي شافه. بيب على طول كلم صاحبه وقال له انزل لي مكتبي حالا بسرعة، ووراه الفيديو وكان نفس ردة الفعل. صاحبه بعد ما شاف الفيديو سأل بيب بعد انهي ماتش هتعرض عليهم الفيديو ده. بيب قال له النهائي طبعا. اللعيبة بدأوا تسخين في الأولمبيكو في روما، وفجأة تيتو بيشاور لهم انهم يجوا بسرعة، وبتخلص عملية التسخين قبل ميعادها ب8 دقايق. كلهم راحوا لأوضة اللبس ولقوا الأوضة مقفولة. فالديز بيخبط لحد ما خرج أبو بوسكيتس وغطى الباب بحجمه الكبير. تشافي قال له في ايه؟ فالديز قال هو كمان ليه مش بتخلينا ندخل يا جدع انت؟ كل اللعيبة وصلوا وفضلوا واقفين بتاع 3 دقايق لحد ما قام بيب فتح الباب وقام واقف على كرسي وقال شباب انا عايزكم تشوفوا الفيديو ده وتستمتعوا، هو ده شغلنا الموسم كامل وهو ده اللي جابنا هنا. وراح قفل النور وعرض الفيديو. بص هسيب لك لينك الفيديو تحت في الديسكريبشن لو حابب تشوفه. الفيديو خلص والنور اشتغل والكل ساكت تماما والدموع على وشهم. جابي ميليتو كان بيعيط جامد لانه مش هيلعب بسبب الاصابة. اللعيبة بدأوا يحضنوا بعض والمشاعر كانت قوية. كمان لاحظ ذكاء بيب، طلب من المخرج انه يحط كل لاعب في الفريق حتى الاحتياطي. حتى ميليتو اللي ملعبش كتير الموسم ده بيب اضطر يجيب له لقطات من التدريبات. كمان هتلاحظ لقطات القتال بالسيوف اتربطت كلها بماتش الريال، لانه احتاج يفكر اللعيبة انهم فعلا قتلوا في ماتشات علشان نكسب. السير أليكس فيركسون كان قال بص انا لحد دلوقتي مش مقتنع اننا خسرنا الماتش ده، حقيقي كان لازم نكسب، بكلمك بجد، قبل الماتش احنا كنا الفريق الافضل. بيب قال فعلا مانشستر كان فريق مدهش، بص كده على دكتهم وانت هتعرف. فيركسون قال هنري وإيتو 2 لاعيبه جمال، لكن بصراحه ما كانوش مصدر قلق ليا قبل الماتش. في الاول لما بصيت على خطتهم كانت العادي، مفيش تغييرات، إيتو مهاجم، ميسي جناح، هنري جناح. لكن فجأة لقيت إيتو على اليمين وميسي في النص. ما كنتش عارف ليه حقيقي، لانه في اول الماتش ما عملتش حاجه، سجل إيتو الجول الاول وحرر ميسي اللي سبب بعد كده لنا ازعاج كبير، لانه كان صعب قوي ان الكره تتاخد منه لكنه ما شاطش كتير على الجول. انا حطيت ميسي في النص زي ما عملت قصاد الريال، ولما بفكر تاني في النهائي ده بقول اننا كسبنا لاننا كان تمركزنا افضل. لكن اليونايتد خلوا الموضوع صعب برضه في الحقيقه، كانوا بيدافعوا بقوه رهيبه، خط دفاع عالي، وكانوا هيسجلوا الاول. لو كانوا سجلوا الاول فعلا كانوا هيعملوا مشاكل كتير قوي لينا. كان عندهم كريستيانو رونالدو اللي كان بيلعب جناح، لكنه برضه كان بيسقط في النص كمهاجم كتير، وبهجمه مرتده ومساحات محدش هيقدر يوقفه. لكن في الاخر الفريق اللي بيسجل الاول هو اللي بيتحكم في الماتش، سواء عجبك ده ولا لا، لكنها الحقيقه. خلص الماتش وكنا فرحانين جدا وافتكرنا اننا قدمنا ماتش عظيم. لكن بعدها بسنتين واحنا بنحضر لنهائي ويمبلي شفنا فيديوهات لنهائي روما وقلنا تمام، ما كانش افضل مستوياتنا لا. وفي الحقيقه كنا فعلا محظوظين ان ما دخلش فينا الجول الاول. فيركسون بيقول انا كسبت برشلونه سنه 91 في كاس اوروبا، وكانوا بيلعبوا بنفس الطريقه تقريبا لكن نوعيه لعيبه مختلفه. وبعد 20 سنه اهو انا باكد لك ان بقى عندهم نوعيه لعيبه افضل. الكل بيفتكر ان الفرق بتنزل تدافع قدامنا بمزاجهم،
لكن الحقيقة ان احنا برشلونة، احنا اللي بنجبرهم على ده. ولما هنكون في يومنا ونباصي كور بطريقتنا، صعب قوي قوي انك توقفنا. بيقول السير أليكس لما تلاقي ميسي اللي طوله 3 أقدام ونص بيسجل جول بالراس على 3 رجالة طولهم 6 أقدام وربع وعلى فريق إنجليزي، وقتها اتأكد إن كان في حاجة غلط بتحصل. وبس كده، دي كانت كل حاجة بالنسبة للجزء ده. أتمنى يكون عجبكم، طبعا دي أهم حاجة. سيب لي رأيك تحت، لايك في ايدك وانت خارج. سلام.